بسم الله بديت وعلى النبي صليت، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نهاركم مربوح، وش راكم وش حوالكم وليداتكم ميمتكم؟ ان شاء الله نتوما وكامل جملتكم تكونوا بخير. قبل ما نبدا ديري النية وديري ال j'aime تزهالك الايام ان شاء الله. الله يرحمك يا بابا العزيز. هاد الوصفة من أحب الوصفات عند بابا ربي يرحمه. يعني من أهم الشربات اللي لازم يكونوا مثلا في رمضان، 30 يوم تاع رمضان وزيد 6 أيام تاع الصابرين لازم يكون. ومن أحب يعني الوصفات كي يكون خصوصا في الشتاء ولا كي نديروها يموت بالفرحة. جبتها لكم، تقدروا تقولوا عليها حريرة عاصمية، تقدروا تقولوا عليها شوربة ولا soupe تاع الخضرة. هاد الوصفة يعني حنا العاصميين أي حاجة ترحى نقولوا عليها حريرة، ولكن حنا نسموها حريرة من زمان زمان. يعني ملي نشفى الأم ديالي ديرها، قالت لك تعلمتها من عند سيدة رزقي بكري، أنا ما نشفالهاش، يعني فتحت عيني على يما تديرها، اديتها بطريقتها كما تقول هي على طريقة السيدة رزقي. واش عندي هنايا؟ عندي شوية زيت وسمن، عندي نقولوا بصلة كبيرة مع morceau تاع الدجاج. تقدروا ديروا دجاج، تقدروا ديروا لحم، وفي بعض الأحيان حتى وما يكون والو وتديريها تخرج بنينة تهبل. هنا ديت هذيك الخضرة تاعي حمستها وضفت لها، ومن بعد زوج حبات زرودية، زوج حبات قرعة، وزوج حبات بطاطا، وزدت لها عرف كبير تاع الكرافس ولا زوج عراف صغار. شوفوا الكمية باش تكون يعني تاع الخضار راح تعطي فرق في البنة، لازم تكون القرعة أقل منهم شوية. شكون اللي تكون زيادة؟ تكون زرودية، بصح ما ديروهاش حتى تولي حمر حلوة. voilà نروحوا للتوابل. عندي ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، شوية كروية، وحتى الكروية تقدروا تستغناو عليها، على قلت لكم ماشي حريره حريره. ندي كل شيء على النار ونقعد نحمس فيه. شوفوا ما ضفت له حتى قطرة تاع الماء، ونقصت له وخليته حتى دبالت لي كامل هذاك الخضرة. مرقت ونغلق عليها ونخليه يطيب حتى تتحرحر الخضرة. من يعني تاني البنه تجيكم تاع les soupes هادوما لازم الخضرة تطيب bien، ومن بعد باش ترحوها ما ترحوهاش شوية تغزغز هكاك ما تجيكمش بنينه. لازم الخضرة تاعكم تطيب مليح. انا البراد تاعي ولا ال blender تاعي تخسر لي، رحيتها هنايا. لازم تصفوا الخضرة، ما ترحوهاش بها بالمرقه تاعها، نحو غير شوية مرقه، ولا تقدروا حتى بالماء، لانه généralement نزيد لها شوية ما تكون خطره. ندير لها هذيك الخضرة، درت شوية حشيش مقطفه مع نعناع. مع الاول تاني درت مع كي درت الكرفس درت تاني شوية حشيش ونعناع، كانت مقطع معاه على هذيك ما بانتش، وانا ما نعرف وين راهو عقلي دوكا. المهم هنايا ندير مغرفه كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا. انا دائما نحب نديرها هكذا مع la fin باش تعطي la couleur شابه خير وخير. كما قلت لكم راكم شفتوني ضفت شوية ماء ونرحي كل شيء تاني، لازم يترحى مليح مليح. انا نحيت هذاك الدجاج bien sûr، ومن بعد فتتو ونضيفو مع الاخر. الحميصه اختياري، حنا في دارنا نديرو الحميصه، اللي يحبها يعني une soupe ينحي الحميصه، واللي يحبها حريره ولا حنا نديرو الحميصه، يدير الحميصه. من الاحسن تكون طايبه. هي ما كنت نتفكر قبل ما نبدا ندخل الكوزينة، كان في عمري 9 سنين ولا 10 سنين، تعطيني ما نقي هذيك الحميصه. تصفيها في الكسكاس وتقولي نحي الحميصه، ومن بعد نبداو نرحو بهذيك الرحيوه تاع اليد. يا يما شحال كنت نتهرب ليما، نقولها يما ولا غير كنت نتهرب لك، ندير روحي راقده، ندير روحي مريضه، ندير شحال نكره هذيك العملية. المهم شوفوا هنايا هذاك الدجاج راني فتتو وضفت كل شيء، يعني رحيته وضفت هذيك المرقه، ونعاود نخليه. لازم تعاودوا تخليوها ترفد الغليه. علاه؟ اولا ضفت الماء، ثانيا لو كانت تديروها direct les gaz، وهذه غلطه بزاف راهم يديروها، يرحوا les soupes ويحطوهم حتى في السبيطارات شفتها، وهذا خطأ كبير لانه راح دير les gaz وتضر الانسان، يعني فيها les gaz. المهم وهاي لك وصفتنا جاهزة مع الرشه هذيك تاع الحشيش. وباش نحكي لكم جربوها في هذا الشتي، والله الله ولا رمضان، يعني تبدلوا على الشربه. احنا حتى ضيافنا كلهم تقريبا اللي يجوا نديروا دائما شوربة وهاد la soupe هادية، ودائما يعني يختاروا هاد la soupe على الشريبه، خصوصا انهم متعودين يمكن في ديورهم يديروا شريبه، بصح هاد la soupe ما يديروهاش بزاف الناس. جربوها وراح ناكد لكم راح تعجبكم، بنتها بنه. يا ما شكون هادي اللي قالت لك هك؟ ما هاتش عسوسو هادي قالت لي خوك ما مربيش، ما عرفتيش تربيوه. ولدي انا ما مربيشه. يا درا اللهجة تاع اليوم منين؟ اللي يعرف يكتب لي في les commentaires. نتمنى الوصفة تاع اليوم تعجبكم، جربوها وما راحش تندموا عليها. اعطوني رايكم فيها في التعليقات، ولا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire. تهلاو في رواحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.